Bonjour tout le monde. مرحبا بالناس ديال دوزيام اني اس تي او. في هذا لو كور غادي نحاول ما امكن نلخص لكم ان بتي بو لو كور ديال لي ميكرو كونترولور. بيان سور هذا لو كور كيما تعرفوا كاين في لا فونكسيون جينيريك traiter. Donc, pour traiter les informations, comme juge des outils في الباك, soit كنديروا un microcontrôleur, soit كنديروا l'automate programmable industriel. C'est clair. Donc, يا اما كتلقاو في الوطني غالبا محطوط عندكم البيك اولا محطوطه الكراف سيت اولا بارفوا كيخلطوهم بجوج سي كلير. دونك اترافيغ هاد لو كور ملخص مزيان غادي نحاول نشوفوا اليوم لي ميكرو كونترولور صافي. برومييرمون غادي نبداو بواحد لا ديفينيسيون. دونك اشنا هو ان ميكرو كونترولور. دونك ان ميكرو كونترولور دونك بيان سور قبل ما تقراو هاد الكور ديال لي ميكرو كونترولور كاين قبل منه واحد الكور سميتو ميكرو بروسيسور ou bien architecture minimum d'un système صافي. دونك هذاك الميكرو بروسيسور الا هزنا عليه لي ميموار بيان سور لي ميموار فيهم بزاف لي تيب. كاين لي ميموار رام كاين لي ميموار روم اي انسي دو سويت. مي لو بروم على حساب الروم ثاني فيها لي رام فيها دي تيب والروم فيها دي تيب. دونك الا هزنا الميكرو بروسيسور وزدنا عليه لي ميموار وزدنا عليه سكون ابيل لي انترفاس اونتري سورتي. دونك لي انترفاس اونتري سورتي سو سون لي زوتي كي فان نو بيرميتر دو communiquer avec notre microcontrôleur. كنجمعوا هادشي كاملو في واحد البواطي كيعطينا ce qu'on appelle un microcontrôleur. Donc par définition, un microcontrôleur c'est un ordinateur monté dans un circuit intégré. مناش كيتكون فيه الميكروبروسيسور فيه لي ميموار وفيه لي انترفاس بيان سور في واحد لو بواطي. هزينا واحد البواطي وجمعنا. انا كتلاحظوا عندكم بزاف لي بواطي كنجمعوهم في واحد وكيعطينا ان ميكرو كونترولور. بيان سور راه موجود في لو مارشي وكنشريوه وكنبروغرامي صافي. دونك الثمن ديالو راه كاين 50 درهم 60 درهم 70 على حساب لو تيب ديالو. كاين غير 20 درهم في هذوك 16 اف 84 صافي. دونك بالنسبه لي ميكرو كونترولور اللي عندكم في الباك دوزيام اني اس تي عندكم دو تيب. عندنا سوا لو بيك 16 اف 84 سوا لو بيك 16 اف 877 877 صافي. دونك هذا لو رول ديال البيك شنو هو؟ il permet de traiter les informations ou bien gérer le fonctionnement d'un système. دونك هذا الشيء كديرو غالبا في الفاست ولا في الاناليز فونكسيونيل. تيقول لك شنو هو ليليمون اللي كيدير التريتمون في هذا السيستيم. كيبان لك انت الا كان حاطين لي بيك راه كيبان لك البيك ما قداش كبير. تدير ميكرو كونترولور هنايا وكدير هنايا تريتي لي زانفورماسيون. الا لقيتي لوطومات كدير هنايا. دونك غنزيدو حتى هنايا نقدر نزيدو حتى لوطومات بروغرامابل اندستريال. Donc là, l'automate, il permet de traiter les informations ou bien de gérer le fonctionnement d'un système. Ça fait donc un microcontrôleur qui est les microprocesseurs, les mémoires ou les interfaces. Je mets un seul boîtier, ce qu'on appelle un microcontrôleur. Donc le programme de la STE, comme deux types, qui est le PIC16F84, qui est le PIC16F 877. Ça fait donc les PIC fait ce qu'on appelle des parties. Mais le programme de la تقراو في المثال البيك 84 كاملو ولا تقراو سيز اف 877 كاملو. دونك هاد البيك 84 فيه دي بارتي اللي مهمين الواحد يعرفهم بالنسبه لدوزيام اني اس 2. دونك بالنسبه لسيز اف 84 خصكم تعرفوا ديروا اول حاجه لينيسياليزاسيون ديال لي زونطري سورتي. نعرفوا شويه لاسبي ماتيريال اسبي لوجيسيال مناش كيتكون كيفاش كنبروغرامي و انسي دو سويت. نعرفوا ثاني حاجه لي زانتيربسيون كيفاش كيتخدموا. هنا بالنسبه لهاد لي بارتي اللي كيكون عندكم هنا كل حاجه عندها الطريقه ديال كيفاش كتخدم زي كلير. دوك الناس اللي صابوا البيك بحال دابا الانتيربسيون عطا واحد لا ديمارش كديرها باش دير الانتيربسيون. بحال دابا تخدم طومبورزاسيون عندك الطريقه باش كتخدمها. دونك اي حاجه في البيك عندها يون ديمارش بيان ديفيني. دونك عندكم هنا انيسياليزاسيون ما غاديش نتوما تحفظوا هاد لي ديمارش ولكن خصك تكون كابابل ملي كيعطوك بحال دابا الانتيربسيون تعرف تخدم بها سي كلير. يا اما كيعطيك الطريقه اللي بغاو يديروا هما في السيستيم. كيقول لك في المثال واحد الانتيربسيون سميتها تيلوتيل جات البيك كدير هادي وها كيفاش غتخدم. انت غادي تبروغرامي تحاول تعمر دي كاز وشي بلايص في البروغرام تكملهم وصافي سي كلير. دونك ما كاينش شي صعوبه صعيبه بزاف. ماشي غادي تبروغرامي ولا غتوجد ان بروغرام دو ا زد. دونك هنا خصك تكون غير كابابل باش تكومبليتي ان بروغرام. ولكن مزيان الا كنتي كابابل باش تصاوب ان بروغرام كبير راه غيجيك هادشي بيان سور ساهل سي كلير. دونك عندنا لينيسياليزاسيون كاين لي زانتيربسيون وكاين طومبوريزاسيون فيها لي بوكل مع التايمر زيرو. طومبوريزاسيون نقدر نديرها بالبوكل ولا بالتايمر زيرو. وعندنا هنايا الواتش دوك. دونك هادو هما لي زانفورماسيون خصنا نعرفو في البيك 16 اف 84. دونك ملي كنقراو هاد البيك 16 اف 84 كندوزو لو دوزيام بيك اللي هو البيك 16 اف 877. هاد البيك تا هو خصنا نعرفوه شي فيه بزاف ديال لي بارتي خصنا نعرفوهم. دونك هاد لابارتي وهاد لابارتي ديال لاسبي ماتيريال اسبي لوجيسيال وديال لينيسياليزاسيون ديال لي زونطري سورتي. دونك هادي بحال دونك بحال في البيك بحال دابا في البيك كدير في المثال واحد الانستركسيون موف ال دبليو راه كاينه في هذا وكاينه في هذا. عندهم بجوجهم لو ميم جو دانستركسيون اللي هو الجو دانستركسيون معروف فيه 35 انستركسيون صافي. فين كيختلفوا بيان سور لاسبي ماتيريال ديال هذا زايد على هذا
واللوجيسيال راه كيبقى هو باش كنبروغرامي نفس لا ميثود، غير هو هذا جايين فيه لي روجيستر، فيه الكونفرتيسور، فيه اليوزار ديال الكومونيكاسيون، فيه بزاف ديال لي موديول مهمين بزاف بارابور هذا. دونك هذا ديستيني لي زابليكاسيون صغار وهذا زايد شويه. دونك الفرق الكبير اللي بيناتهم سي كو هذا فيه 13 اونتري سورتي، هذا فيه 33 اونتري سورتي. دونك الا عندي واحد السيستيم تكنيك فيه بزاف لي زونتري ولي سورتي حسن نخدم بهذا. هذا اللي ليميتي ان بتي بو 13 اونتري سورتي راه غير لي زابليكاسيون الصغار صافي. دونك هادي هي لا ديفيرونس اللي كاين بيناتهم. دونك نعاود بالنسبه للبيك 84 خصنا نعرفوا لينيسياليزاسيون، كيفاش نديكلاري لي زونتري سورتي، كيفاش نقرا واحد لا فالور ونستوكي واحد لا فالور ونقرا واحد لا كاز ميموار. دونك هادشي اللي غادي يدار في هاد لابارتي الاولانيه. الثانيه غنشوفوا لي زانتيريبسيون لي سورس دانتيريبسيون. ثلاثه عندكم تومبوريزاسيون، وربعه عندكم تايمر زيرو. غنشوفوا الواتش دوغ والتايمر زيرو بيان سور غنكونوا ديجا شفناه في لي بوكل هنايا صافي مع لي بوكل في التومبوريزاسيون. وعندكم بالنسبه ل 877 عندكم هنا لاسبي ماتيريال، وعندكم الكونفرتيسور انالوجيك نيميريك مهمه هاد لابارتي. راه عندي واحد الفيديو دابا نحاول نبارطاجيه معكم. وكاين هنايا اليوزارت شنو هو؟ سي لو موديل دو كومونيكاسيون فيه الترانسميسيون او ريسيبسيون بالبيك، يعني كيفاش كندوز ليه لانفورماتيك، كيفاش كنقرا منه كيفاش كنصيفط، كتسمى اليوزارت موديل دو كومونيكاسيون يونيفرسال سيريال. دونك دابا نشوف لابريفياسيون ديالو. عاد عندكم ليكتور ولا ليكريتور في لو اوبرون. دونك هادو غالبا ما كيتحطوش بزاف، ولكن مزال الانسان يعرفهم ثقافه عامه مزيانين سي كلير، باش الا لقيتي شي انستركسيون ديالهم ولا شي حاجه تعرف تخدموها صافي. دونك هادشي اللي كاين في هادي لو بيك، هاد لي بارتي اللي فيهم. دونك اللي بغى يبريباري مزيان راه يخدم غير هاد لي بارتي، هادي كور ولا ابليكاسيون هنا ابليكاسيون هنا وشويه ديال التمارين وغيولي مزيان في البيك صافي. دونك بيان سور قلنا قبل بوغ تريتي لي زانفورماسيون كنديرو سوا لوطومات سوا كنديرو لو بيك. دونك الا بغينا نديرو لوطومات منين كنجيبو لوطومات منين كنبروغراميوها كنديرو الكرافسات. الكرافسات كيما تعرفوا فيها بزاف لي تيب، كاين كرافسات بوين دو في سيستيم، منها كنخرجوا كرافسات كودي ا بي اي كنديرو داك الطابلو دافيكتاسيون. من الكودي ا بي اي كنخرجوا لي زيكواسيون، من لي زيكواسيون كنخرجوا لونغاج لادير وكنبروغراميو هنايا. لونغاج لادير فين كنديرو في لوطومات بروغرامابل اندستريال صافي. دونك هاد لوطومات بروغرامابل اندستريال كتبروغراما باللونغاج لادير. منين كيجي داك اللونغاج لادير من لي زيكواسيون كيتسموا داكتيفاسيون مع ديزاكتيفاسيون. منين كتجينا لي زيكواسيون كيجيونا من كودي ا بي اي، منين كتجي كودي ا بي اي من الكراسات بوين دو في سيستيم. وغالبا الحالات نتوما الكراسات بوين دو في سيستيم كتعطاكم. دونك ماشي غادي كل واحد غيدير الكرافسات ديالو، حيت نتوما بزاف كل غيدير كرافسات في شكل سي كلير. والريزونمون كل واحد كيفاش كيريزوني. دونك الكرافسات كيعطيكم كرافسات بوين دو في سيستيم، نتوما غادي كترجموا كتردوها كودي ا بي كتخرجوا لي زيكواسيون كديروا لونغاج لادير. ولا الا عطاوكم البيك اش كيعطيكم البيك؟ تعطيكم البيك تعطيكم الاورغانيغرام كتخرجوا له لونغاج اسومبلر. دونك هنا لا كومبيتونس اللي خصها تكون عندكم في هذا الميكرو كونترولور والكرافسات خص تكون كابابل باش من الكرافسات بوين دو في سيستيم تخرج كودي ا بي اي دير لي زيكواسيون دير لونغاج لادير، من البيك تخرج الاورغانيغرام تخرج لونغاج اسومبلر. و بيان سور لا فاز لا بلوز امبورطونت هي تخلطهم بجوج، حيت في الوطني يقدر تحطوا لك بجوج تكون الكرافسات مع البيك. دونك كدوز من كودي ا بي اي كدوز الاورغانيغرام لاسومبلر. دونك خص تكون تخدم ابليكاسيون جوج غيبان لك هادشي سي تري سامبل صافي. دونك هادي هي لانتروداكسيون جينيرال على لي ميكرو كونترولور صافي. دابا غنحاولوا نشوفوا نبداو بلو بيك الاولاني لو بيك 16 اف 84. غادي نخدموا هاد لابارتي ديال دينيسياليزاسيون، يعني كومون ديكلاري لي زونطري اي لي سورتي او بيان كومون انيسياليزي واحد لابليكاسيون. غنعطيكم مثال. سيبوزون عندكم هدف الوطني، هذا الوطني 2011 عطاكم هذا الشيما ستركتوريل هو هذا، وعطاكم هذا لو بيك هو هذا لو بيك 16 اف 877، وعطاكم هنايا ها لي زونطري ها لي سورتي. اول حاجه خصنا نكون كابابل بعدا نشوف الشيما ستركتوريل ونحاول نفرق فين هما لي زونطري فين هما لي سورتي، كيفاش كندير نديكلاري لي زونطري مع لي سورتي. ملي كنعرف هاد لافاز مزيان انا كنعرف بعدا شويه ديال البيك وعارف كيفاش نبداه بعدا صافي. كاين اللي ما كيعرف كاع يقرا دابا هناك تقول لي في المثال اش تكون هادي واش اونطري ولا سورتي، كيقول لك استاذ ما عرفتش واش انالوجيك واش لوجيك واش نيميريك ما عرفتش. دونك خص الانسان يكون بعدا لي زونطري فيهم ثلاثه الحوايج، لي زونطري فيهم جوج الحوايج، يقدر يكونوا لوجيك يقدر يكونوا انالوجيك، يعني يقدر تكون طوغ يقدر تكون انالوجيك بحال هكا. دونك يقدر تكون 0 ولا 1 يقدر يكون انالوجيك، يعني بزاف لي فالور صافي. ولا سورتي حتى هي لا سورتي يقدر تكون نخرج هنايا غالبا البيك تاعتكم سورتي لوجيك تاعتكم سوا 0 سوا 1 وكنعطيه سوا 0 سوا 1. دونك هذا هو البيك. الا عطيتو باغ اكزومبل 5 فولت كيحسبها 1 لوجيك، الا عطيتو 0 فولت كيحسبها 0 لوجيك. اش كيعطينا هو في لا سورتي؟ باغ اكزومبل بغيت نشعل واحد البولا ولا بغيت نكوموندي هاد الترانزستور غنخرج هنا 5 فولت، هاد 5 فولت غتكوموندي ليا الترانزستور. الا بغيت في المثال نخرج 0 فولت ما غاديش تكوموند هاد الترانزستور. دونك البيك اش كيعطيكم سوا 5 سوا 0 بيان سور سوفون ان بروغرام بيان ديفيني
à l'intérieur. ملي كيجي هذا البروغرام انا كنبروغراميه كندير البروغرام ديالي كنكومبيليه في اللوجيسيال في امبيلاب كنلوحو البيك ديالي سي كلير ا ترافير بيان سور ان بروغراماتور. دونك هادشي اللي عندكم في هاد لا بروميير بارتي. دونك لا دوزيام بارتي غادي نحاول نشوف معاكم لو بيك 16 اف 80 84 صافي. دونك غادي نبداو بلا بريزونطاسيون اي انسي دو سويت.